السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في أول فيديو تحليلي في القناة بتاعتنا وبتاعتكو الكورة مع الشناوي. النهاردة بقى هنتكلم وهنحلل ماتش منتخب مصر في تصفيات كأس العالم اللي انتهى بنتيجة 0-0 بالتعادل السلبي. طبعا النهارده احنا هنحلل بقى الاداء واللي وهنشوف بقى اداء المنتخب بتاعنا يعني شكله ايه في المستقبل وهيبقى عامل ايه. ولكن بقى ما تنساش، طبعا احنا قناه جديده، ما تنساش بقى تعمل ايه، تعمل ايه، تعمل اللايك بتاعك، تعمل سبسكرايب، تشترك معايا في القناه، تفعل زر الجرس عشان اول كده لما نعمل فيديو يجي لك على طول. طيب بصوا بقى دلوقتي يا جماعه احنا هنبتدي الفيديو بتاعنا ومش هنمنتج كتير، هتفضل انت قاعد معايا كده شويه حلوين كده قاعدين مع بعض. هنشوف بقى تشكيله منتخب مصر بتاعنا كان ايه هو. بص بقى، في حراسه المرمى محمد الشناوي. بعد كده بقى ايه عندك ناحيه اليمين، المفروض هو احمد عيد. بعد كده جنبه محمد هاني. بعد كده رامي ربيعه وخالد صبحي يعتبر اتنين في الدفاع. وعلى الشمال محمد حمدي. يعني كابتن حسام تقريبا كان بيلعب كده اكشلي كده بخمسه ورا، بخمسه ورا اللي قلت لك اساميهم دول. طيب في نص الملعب بيلعب باتنين يعتبروا ديفندر 6 و8، اللي هو مروان عطية وأحمد نبيل كوكا. وطبعا قدام بقى محمود حسن تريزيجيه ومحمد صلاح وعمر مرموش. طبعا كوكا بيلعب دورين كده، بيحاول يعمل صناعة اللعب وبيحاول برضو يرجع يدافع مع مروان عطية. ده كان الشكل تقريبا بتاع منتخب مصر بتاعنا. طبعا في الحالة الدفاعية كله كان بيدافع، كان بيبقى فيه خمسة ورا، اللي هو محمد هاني ورامي ربيعة وخالد صبحي ومحمد حمدي وأحمد عيد. دول كانوا بيبقوا خمسة تقريبا بيبقوا ورا. في حالة الهجوم محمد هاني بيبقى ناحية اليمين، أحمد عيد هو اللي بياخد واجبات هجومية وبيبتدي يطلع قدام سواء بقى بعرضيات أو محمد هاني بيبتدي يبني لعب من ورا. هو كان بيحاول يأمن الجبهة اللي هي اليمنى دي جدا جدا، وحاطط فيها اتنين لعيبة جامدين جدا جدا في الدفاع كويسين جدا، اللي هو محمد هاني لعب ماتش بصراحة انا شايفه من احسن الماتشات اللي لعبها، لا بقاله كتير جدا. كان مضغوط عليه بشكل كبير قوي من جماهير النادي الاهلي، مع ان على فكره يا جماعه محمد هاني من اللعيبه التقيله قوي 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 قوي، ولكن هو نفسيا في النادي الاهلي مش مرتاح قوي، في مشكله معاه. بس دي كانت التشكيله بتاعتنا. فتيجوا بقى ايه نبتدي كده الماتش ونشوف كده واحده واحده ايه اللي حصل في الماتش. اول حاجه كده معانا النهارده، يعني بسم الله الرحمن الرحيم كده، كوره كارت احمر للراجل بوركيني فاسو ده، اللي اتزحلق على مرموش. وحرفيا دي لو في فار او في حكم كده كويس شويه، كان حرفيا دي كارت احمر، مفيش كلام على الاقل حتى انذار، ده اقل حاجه. دي كوره بسم الله الرحمن الرحيم كده ايه ابتدينا بيها الماتش طبعا يا جماعه كان ايه، يعني كان هات وخد، كان برضو سيطره مصريه، كان لعب والله كويس مش وحش. وطبعا ملخص بقى الشوط الاول، كان في كوره ضاعت من عرضيه عملها لعيبه بوركينا فاسو، وجت فوق العارضه وفوق الشبكه على محمد الشناوي. ده تقريبا يعني اخطر حاجه في الشوط الاولاني كله. بعد كده بقى ايه في كوره طبعا، كام كوره كده او كورتين شاطهم تريزيجيه، ولكن يعني كانوا في ايد الجون سهلين، واحده عاليه واحده معرفش بالجنب وواحده مسكها الجون. فكانت محاولات مصريه وسيطره مصريه واستحواذ مصري نوعا ما، وبينه وبين اثيوبيا تقريبا ايه ايكوال، يعني تعادل في الاستحواذ. الشوط الثاني ابتدينا وراح تريزيجيه من ناحيه الشمال وشاط كوره برده في ايد الجون مسكها، يعني على شمال الجون مسكها. كانت برده كوره، يعني هو الصراحه الجون بتاع بوركينا فاسو لا تقيل، جون تقيل وباين عليه ان هو جون تقيل جدا. دي كانت اول كوره في الشوط الثاني. طبعا بقى ايه جت بقى الكوره بتاعتنا بتاعت محمد صلاح الشهيره جدا جدا، اللي مش عارف بصراحه هي اتحسبت اوفسايد ازاي. انا بجد مش متخيل الكوره دي اتحسبت اوفسايد ازاي. الكوره اترفعت من ناحيه الشمال من محمد حمدي، اللي عمل مباراه كويسه جدا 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 بصراحه، دفاعيا وهجوميا مش سيئه خالص. وهو لعيب بصراحه عمال بيزيد ومستواه بيزيد. عمل كوره حلوه جدا، كروس حلو جدا، محمد صلاح حطها بهده بدماغه دخل الجون. الحكم حسبها اوفسايد، طبعا مفيش فار ولا في اي حاجه، مفيش فار في الماتش ده. مش عارف ليه برضه، يعني كان المفروض يبقى في فار، يعني مباريات برضه تصفيات يعني المفروض يبقى فيها فار على الاقل يعني. لكن مفيش فار والحكم حسبها اوفسايد. وانا شايف من وجهه نظري الراجل صلاح جاي من ورا لقدام، مفيهاش اي حاجه، جون مليون المية مليون المية.
بعد كده بقى ايه، نيجي بقى ايه لعم مصطفى محمد الجميل الحلو اللذوذ جدا، اللي يعني جات له الصراحه يعني كام كوره جامده جدا جدا جدا. اول كوره من صلاح، كوره كده جات له من صلاح، حطها له ببطن رجله، راح بيها انفراد، حطها بطريقه غريبه قوي قوي قوي، شاطها بوش رجله كده ولفت من جنب الجون بطريقه مش عارف شاطها كده ازاي بامانه. يعني مصطفى برضو لسه فاقد الثقه، يعني انا شايف ان مصطفى بجد فاقد الثقه جدا جدا جدا. مش عارف مالك يا مصطفى، يمكن عشان ما بيلعبش اساسي، في ممكن تاتشات بينه وبين كابتن حسام ولا حاجه، ولكن هو فاقد الثقه الصراحه. بعد كده كوره جت من زيزو، يعني من زيزو، عرضيه ممتازه جدا جدا جدا، ولكن للاسف ضيعها، ضيعها برضو مصطفى محمد. كان البوزيشن بتاع جسمه مش مظبوط واتعامل فيها بطريقه غلط. يعني هو تحس ان هو كان فاقد الزمان والمكان قوي وقدر الكرة غلط. يعني انا بصراحه يا جماعه برضو محمد شريف مش عارف هو ليه مش موجود مع المنتخب. محمد شريف يا جماعه لعيب ميزته ان هو قناص بجد، يعني هو بتاع الفرص دي، بتاع ان هو يخطف لك الماتش. فان هو برضو مستبعد من المنتخب دي برضو يعني مش احسن حاجه. انا شايف محمد شريف حلو جدا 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 مع المنتخب، وهو مهاجم بصراحه يا جماعه تقيل، هو مهاجم تقيل بجد. دي فرصه اللي ضيعها برضو مصطفى محمد في الشوط الايه، الشوط الثاني، في اخر الشوط الثاني في الدقيقه كمان 90. زيزو شال كوره برضو حلوه، يعني لحق كوره كده قبل ما تتشاط، كانت جميله جدا جدا جدا، ومنع برضو يعني هدف. يعني زيزو ملخص الشوط الثاني، هو نزل حوالي 7 8 دقائق، لعب عرضيه المفروض هي جون 100 100، وشال انقذ هدف، وده شيء حلو جدا. تعالوا بقى نقيم كده تقييمات للعيبه بسرعه جدا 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 جدا. بصوا بقى، بصراحه الشناوي يعني ما اختبرش قوي، فنديله 3 من 10. محمد هاني بامانه اديله 8 من 10. رامي ربيعه 9.5 من 10. خالد صبحي 9.5 من 10. محمد حمدي 9.5 من 10. احمد عيد 7 من 10. مروان عطيه 9 من 10. احمد نبيل كوكا يعني 6.5 7 من 10. محمود حسن تريزيجيه 7 من 10. محمد صلاح 7 من 10. عمر مرموش ما لحقش طبعا يكمل الماتش، فهنديله عشان اتصاب وبتاع والكلام، نديله 4 من 10. طبعا بقى مهند داشين وباقي ما اختبروش قوي، يعني اللي عملوا حاجه فعلا. زيزو نديله 5 من 10 عشان حوار الاسيست والكوره اللي شالها. مصطفى محمد اديله الصراحه 2 من 10. يعني هم دول اللي نزلوا كتبديلات، يعني بحس ان هم ايه اثروا وعملوا شويه سواء بالسلب او بالايجاب. بس كده، ده تقريبا كان ملخص يعني ماتش منتخب مصر كده في الانجاز منه. فلو عجبك بقى الفيديو بتاعنا كده، وما تنساش بقى تعمل لايك، تعمل سبسكرايب، تشترك معايا في القناه، وتفعل بقى زر الجرس عشان ايه يجيلك كل جديد. وان شاء الله يا جماعه يعني اللي جاي احسن من كده. انا عارف بقى ايه المونتاج مش هيبقى افضل حاجه، الدنيا مش افضل حاجه، لكن ان شاء الله الجاي هيكون افضل. فبدعمكم وتشجيعكم ليا، ما تنسوش بقى ايه اللايك بتاعك، سبسكرايب، مش هتخسر اي حاجه يعني مش هتخسر اي حاجه لما تدعمني وتشترك معايا في القناه بس. ويلا اشوفكم ان شاء الله في ماتش جديد، واشوفكم على خير وفي حفظ الله وفي امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سلام.